حلب تحمل الامل فيها للتغلب على مرض بعدهم لحد هلا ما بيحبوا الناس يذكروا اسمه. حتى بالمرض وبالعلاجات في لحظات سعادة، فرح. إذا بتحطيها بفيلم ما بتصدق. نجرب. امبارح كان في جريمة أكل. أكل؟ top توني ولا top إيفون؟ أحلى جلسة مع توني بارود. 2 9:30 المساء على LBCI وال LDC.